تعاني من الكحة أو السعال الحاد، الحمى الشديدة أو العطس. وصفة اللي كتطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وحنا كيف ما كتعرفوا أننا مقبلين على الشتاء. وصفة مجربة 100% لمدة 3 أيام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا أي دواء أو لا تشريوه من الصيدليات. هناو نهائيا من هذه الناحية. وصفة بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإذا عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد السيرو وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي شافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. ديالنا الرئيسي في هذه الوصفه كيف ما كتشوفوا معايا اللي هو اللفت. فاللفت غني عن تعريف ومتواجد في جميع الدول ومتواجد تقريبا في جميع البيوت. كل شيء شكون اللي ما كيكونش عنده اللفت. هاد الوصفه هذه قديمه بزاف ديال الجدوات ديالنا والاجداد ديالنا، فكانوا كيستعملوها الناس اللي كتجيهم الكحه، كانوا كيديروا واحد السيرو طبيعي وكيعطيهم نتيجه. وهذه مجربه مني شخصيا، كيف ما قلت لكم كانوا كيديروها لينا الجدوات ديالنا وكتعطينا نتيجه رائعه، وكنتخلصوا من جميع هاد المشاكل اللي ذكرت لكم. ما غاديش نطرق ليها حيت باش هكا ما نطولش الفيديو. كيف ما كتشوفوا فهذا سيرو طبيعي ووصفه مجربه مني شخصيا. كيف ما كنعرفوا ان اللفت غني عن تعريف، اللفت فيه فوائد وفيه فيتامينات. كنعرفوا ان اللفت كيساعدنا على علاج نوبات السعال الشديده، وكيحتوي اللفت على نسبه كبيره من مضادات الاكسده اللي كترفع نسبه المناعه في الجسم وكتواجه الامراض الموسميه. فهاد الوصفه هذه زوينه بزاف. كيف ما قلت لكم من ضمن الامراض الموسميه منها البرد والسعال، يلين لينا الصدر ديالنا وكيخفف من تواجد البلغم فيه. الا جيت نهضر لكم بزاف على اللفت فغادي نطول في الفيديو، ما غاديش نستافدوا كاملين، يعني كل شيء غادي يمل من الفيديو. فهنايا سيروا بحثوا على اللفت وشوفوا الفوائد ديالو بالنسبه للصحه ديالنا وبالنسبه لهاد الوقيته هذه اللي كيجينا فيها الكحه والحمى والعطس والسعال وغيرها من هاد الامراض كامله. فهاد اللفت هذا كيعالجها لينا بصفه نهائيه، وان شاء الله الله يشافي الجميع. دابا غادي ندوزو للوصفه على بركه الله. هنا غادي نحتاجو اللفت على هذا الشكل، اللفت الابيض اولا داك اللفت اللي كيكون بنفسجي وابيض في نفس الوقت. ناخذ هنايا واحد لفته صغيره، غادي نزولوا ليها هذه الجهه، وغادي ناخذ هنايا من بعد ما غسلناه جيدا بطبيعه الحال نقدروا نقيوه ونقدروا نخليوه ماشي مشكل. حنا ما غاديش نحتاجو بالجوانب ديالو، فغادي نحتاجو اننا نزولوا له القلب ديالو على هذا الشكل هذا. فغادي نحفروه جيدا من الوسط على هذا الشكل حتى غادي يكون عندنا واحد الثقب. وفي هذه المرحله هذه غادي ناخذ هنايا كيف ما قلت لكم سكر حبيبات، سكر حبيبات اولا سكر سنيده، وغادي نعمروه واحد الكميه ديال السكر على هذا الشكل هذا. هذه اللي غادي يقول ان السكر ماشي صحي وداكشي، فتقدروا تعوضوا بالعسل. انا هنايا درت الوصفه الحقيقيه، الوصفه ديال زمان اللي هي كانوا كيستعملوا فيها سكر ماشي العسل كيف ما كتلاحظوا. ومن بعد كناخذوا السلوفان وكنوضعوه على هذا اللفت هذا باش كنغطيوه على هذا الشكل. كنغطيوه جيدا كيف ما كتلاحظوا.
وكنخليوه على جنب حتى هاد السكر هذا فكيذوب لينا وكيولي لنا على شكل سيرو طبيعي 100%. هنايا كيف ما كتشوفوا كنديروا له على هاد الشكل وكنحصلوا على واحد السيرو هنايا. من بعد ما كنخليوه تقريبا 4 ساعات. فهاد الوصفه كتستعمل في الليل. من بعد غادي نعطيكم ملي نكمل الوصفه الثانيه غادي نعطيكم طريقه الاستعمال باش هكا ما نزيدش نطول عليكم، يعني نعطيكم طريقه في نفس الوقت، طريقتين في نفس الوقت وما نطولش عليكم. هنايا بالنسبه لهاد الوصفه هذه فكنخليوها كيف ما قلت لكم على جنب لمده ديال 4 ساعات. هنايا غادي ندير معكم الوصفه الثانيه اللي غادي ناخذ فيها ايضا واحد القطعه ديال اللفت. بطبيعه الحال غادي يكون مغسول جيدا. غادي نقيه على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا معايا. هنايا واحد المبشره تكون رقيقه، هنايا عندي شويه غليظه، من الاحسن تكون رقيقه او لا حكاكه. وغادي نحك هذا اللفت ديالي. كتلاحظوا اللفت ديالي من بعد ما قمت بالبشر ديالو على هذا الشكل هذا. فهنايا غادي ندوز ايضا وغادي نوضع ملعقه ديال السكر، ملعقه ديال السكر تكون ممتلئه. كيف ما قلت لكم اللي ما بغاش يدير سكر فيعوضوا بالعسل، وبطبيعه الحال غادي يكون عسل نحل ما يكونش عسل ديال السكر باش هكا يعني الناس اللي باغيين الوصفه يعني بالعسل. هنايا انا كيف ما قلت لكم سندير لكم الوصفه الصحيحه. صافي كنخليوه على هذا الشكل هذا. ناخذوا الليمون اولا الحامض كيف ما كتلاحظوا، غادي ناخذوا الليمون اولا الحامض فهو زوين في هذه الوصفه. كيف ما كنعرفوا ان الليمون اولا الحامض فهو كيصفي لينا الذات ديالنا، كيصفي لينا الدم ديالنا من السموم، والناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو فهي عديده. فغير الا فقتوا ودرتوا واحد الكاس ساخن ديال الماء اولا دافئ وديروا فيه بضع قطرات ديال الليمون فغادي تشربوه، غادي تنقيو الذات ديالكم حتى الوجه ديالكم كيولي فيه واحد الاضاءه واحد الاشراقه الا داومتوا على هذه الوصفه، وكتنقيو الجسم ديالكم كامل من السموم وكتصفيو الدم ديالكم. هنايا في هذه المرحله هذه غادي ناخذ واحد القطعه من الحامض وكنديروا قطرات، واحد 2 قطيرات اولا 3 على هذا الشكل، وكنخلطوا جيدا بحال هكا. ما كنقويوش الليمون بطبيعه الحال على هذا الشكل. غادي ناخذ القرنفل اولا المسمار كيف ما كتلاحظوا معايا. غادي ناخذ 3 حبات من القرنفل اولا المسمار على هذا الشكل هذا، وغادي نوضعها في هذا الخليط، وغادي نحاول انني نوضعها في الوسط باش هكا تطلق ليا المنافع ديالها في هذا السيرو هذا. غادي نوضعها في الوسط على هذا الشكل نتوما كيف ما كتلاحظوا. حتى هاد الوصفه هذه كنخليو ان اللف ديالنا يخرج داك السيرو ديالو. هنايا على هاد الشكل هذا غادي نغطيه كيف ما غادي تلاحظوا. ايضا غادي نغطيه وغادي نخليه لمده ديال 4 ساعات باش هكا يطلق لينا داك السيرو ديالو ونكونوا عندنا الوصفه الصحيحه على هذا الشكل. هانتوما كيف ما كتلاحظوا غادي نخليوها هنايا على جنب كيف ما قلت لكم المده ديال 4 ساعات. كيف ما كتلاحظوا هما هادو بطبيعه الحال انا ما غاديش نتسنى 4 ساعات كاملين. فهنايا غادي نوريكم بعجاله طريقه الاستعمال. غادي ناخذوا هنايا هاد اللفت اللي حفرت هنايا
فغادي ناخذوا من بعد ما كدوز 4 ساعات غادي تحصلوا على واحد السيرو طبيعي، يعني داك السكر كيذوب معنا. دا ملي كنحصلوا عليه بهذه الطريقه كنتناولوه بحال اي دواء، يعني بحال اي سيرو طبيعي كنتناولوه. فهاد الوصفه كما قلت لكم مجربه مني شخصيا، والله العظيم حتى كتعطينا واحد النتيجه رائعه، نتيجه اللي خياليه، كتخلصوا من جميع المشاكل اللي ذكرت لكم من قبل. او هاد الوصفه هذه كنتناولوها في الليل، ضروري هاد المرحله انكم تناولوا الوصفه في الليل باش هكا كتنجح معكم وكتعطيكم نتيجه. الا حسيتوا بالتعرق عرفوا ان الوصفه ناجحه 100%. فبطبيعه الحال كتغطاو جيدا وكتدفاو مزيان، وعاد كتشربوا هاد الملعقه اولا هاد السيرو الطبيعي كتشربوه، والمفعول ديالها فكيبان من اول يوم حتى ل3 ايام. هاد المفعول ديال هاد الوصفه فهو رائع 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 كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للناس اللي غادي يستعملوها فكنصحكم انكم ما تستعملوهاش في النهار، فما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معانا، يعني ضروري ما نستعملوا هاد الوصفه في الليل. هاد الوصفه الاولى اللي ذكرت معكم هي هذه. الوصفه الثانيه كيف ما كتلاحظوا حتى هي تقريبا بنفس الطريقه، هانتوما غتلاحظوا معايا كيف ما كتشوفوا السيرو اللي كنحصلوا عليه ومازال حيت ما خليتهاش، يعني ضروري تخليوها واحد 4 ساعات باش تعطيكم نتيجه، وكاع داك السكر يعني كيذوب وكتحصلوا غير على الماء ديال اللفت، يعني كتحصلوا عليه وكيعطيكم واحد النتيجه رائعه. الناس عارفين ان اللفت كيستعمل في هاد الوصفات، يعني كنستعملوه بهاد الطريقه وكيعطينا نتيجه. انا عطيتكم طريقتين في اللفت وانتم استعملوا اللي بغيتو، حيت بجوج بهم طريقتين فعالتين وكيعطيونا واحد النتيجه زوينه بزاف. كنتمنى الشفاء للجميع، وكنتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا باش كلشي يستافد وتعمل الفائده، وتعملوا لي لايك، وعلاش لا التعليق ديالكم فكيهمني وكيفرحني.